Leg, come on with the two. Make it a social salute. Big dog when I'm whipping the coupe. Taking your اهلا اهلا. Lift off with the bag of the flus. محدد من فوق كأنك غرقان. People in blue. Why they talking the shoes? I'm living the life that I حاد حدي شوف see in the news. حدي حاد. World of hands. Oh, Hold like 20 pants. devil wanna dance. نعم. Sad. ايش فيهم شو مالك؟ قاعد يقول لك غرقان من فوق شوف تحديد. You close your eyes when you see the grip. Roll the prince. Nigga I'm rich. Hundreds of bands for اي نعم اي نعم شوف الكاب. you get away like you fucking with this. اي يبا اي. اي نعم. I must say nigga you know لا لحظة منو موجود باللايف؟ I'm bands on the bank. Rolling with تكفى ما شنو؟ In the whip and we smoke and we drink. Only my family ain't got it back. Homie, a hustle to burn the bag. Buy any كنا صار عيد. شباب شوف ال view. عبالكم نلعب. والله جايين نلعب. الصوت زين؟ طف الاغاني. الصوت زين يا الربع. اشم ريحة ناس مشغلين. ما تشوف ما تشم ريحة باي. تعال تعال، من يهمزني؟ من بيجي يهمزني؟ يا جماعة صارت. صدق صارت. يا الربع صارت. من وين شباب؟ مو شغلك. ماكو؟ من عمان. اي نعم. عمان يعني شوف البراية ما شنو هذه؟ مكنسلة طلعتي عشان بثكم. شنو هذا؟ نسوي لهم شو اسمه؟ Tour؟ شباب فان ديزل. اي نعم. اي نعم. شباب نسوي لكم tour حق الشاليه. يلا. لحق قاعد اصرخ اول مايك قريب. لا زين ما في peak. شباب نسوي لكم tour حق الشاليه. تعال تعال تعال، لحظة شنو نفر الكاميرا ولا شنو؟ يلا نفر الكاميرا نفر الكاميرا. تفضل. انزين السلام عليكم يا جماعة الخير. اولا اوبا لحظة لحظة. اولا يا طويل العمر سناكات. هي اهم شيء بالطلعه كلها بطني. صحيح. ولا كل هالباي على شنو عبالك؟ اسمع سناكات زين healthy موزتين. اي نعم. موزتين بس لان احنا healthy. خبز ترس لان احب ال carb انا. ما يبينا. هي قلت حق راعي الشاليه اذا ما تفول لي الثلاجة ما اي. صحيح. قلت له من ضمن شوف من ضمن شو اسمه القطيه ادفع لك حق الشاليه تفول لي الثلاجة. قال لي بس تبشر. عموما هذا المطبخ. هني المطبخ شوف. لا هذا الظاهر احنا ما ركزنا واحنا قاعد نحجز الشاليه لان المطبخ بالصاله. شوف ترى كان الصاله زين وانا بالمطبخ، فانت لما تقعد بالصاله انت قاعد بالمطبخ بعد. Yep. هات لك ماكو؟ ماكو. تعال لي يا طويل العمر. اي اي قصدي هني تعال. شنو هذا؟ هذا يا طويل العمر غرفة الحمر. اي نعم. الحمن يعني ما تردش. اي غرفة الحمن مع حمامها، حمامها شتر. ليش غرفة الحمن؟ غرفة الحمن شتر. زين؟ اي شو مسكون الشاليه. اي احس فازموفوبيا. زين؟ لا مو هالغرفة. اي هاي الغرفة لا احد يدري عنها. هذه غرفتي. اي شنو حارة الحين الغرفة. غرفة السلام ما فيها مكيف. غرفتي ما فيها مكيف بس خوش view. تعال شوف ال view. شلون يسوونها هذا؟ ما ندري. المهم. المهم ان ال view حلو ترى هني. صدقني فيها view حلو، زين. إيه. وي وي. لازم تصدق. إيه. واهم شيء بالشاليه كله، تعال معي. نقدر نطلع؟ نقدر. تعال معاي، اوريك اهم شيء بالشاليه كله. انت لابس لي طفاحيه، جننتنا. خل اوريك احنا ليش حجزنا هذا الشاليه. ها، infinity pool. infinity pool. وجزر. بس جزر. ما عليه ما يعني. هي رايحة ماكو. إيه. احنا قلنا نبي نجنبل. صحيح. فتجي هني اخوي، باربيكيو، وتجي هني حق الشباب اللي جايين الحين بالدرب، صح؟ اول واحد راح يوصل راح يفوز بانه ينسدح معاي بهذا. ابو جسوم يقول لك وين البنات؟ استحى وجهك. زين، اللي راح يجي اول واحد الشاليه يا الربع، بعد ال location الحين بالديسكورد. اللي يبي ها شو بايلين عليه هذا. المهم راح نشيل هذا، إيه. نحط فوط ولا كلينكس، المهم راح ندبر. تنسدح معاي، انا معاك هني بهالجو الحار، لابس لك حفا، راح احط اباطي على كتفك، عرفت؟ راح تحس بالواي، راح تقول سلم كنا حر، اقول لك فيك مو زلم. واحد يقول لك يبا في واحدة والده هني. شوف صدق سلام. واحد زاق. شنو إيه. يا حبيبي؟ شنو هذا؟ اسمع، ال budget شوية. إيه، اسمع، يعني. ال budget كان شوية. يعني كان cutting cost. بس ما عليك. اي. شاليه. شاليه. انت ببيتكم، انا بالخيران حبيبي. صحيح. شوف الشباب تنمروا علي. اي. قلت لهم جاكوزي، قالوا هذا مال الاطفال. شوف الجاكوزي، جاكوزي. شي ايش فيك انت؟ ما تستحي؟ مال الاطفال تبي اخر. عرفت؟ واسمع هذا. واحد يقول لك ما يكفيك. انا معاك نكفي هني، ما تحب نحب الضيجه. اسمع. وفي القعدة البحرية. صحيح. ما له رايح هذا. اي وايد ماشي، هو تحت هني صدقونا. هو فيه بس لما تطيح الشمس انا معاكم طالع القمر وين؟ شوفوا نقعد هني انا معاك، ها؟ الله. قلت لك ال location الحين بالديسكورد، اللي مو داش الديسكورد خلصني. انا معاك هني نطالع القمر، اقول لك شفت درب التبان، ما شو اسمه هذا؟ إيه. واقص عليك بال شو اسمه، اني اعرف بالابراج ايننك. اي نعم. السيارة داخل الشاليه معلش. صفاتها الداخل لان ما لي خلق امشي هالخطوتين هذول. بشكل عام هذا الشاليه في غرف ما نقدر نوريكم اياها. تدرون يعني. احنا يعني انا قلت لكم احتاج ناس يساعدوني. اي. فالناس اللي يساعدونا قاعدين بالغرف على ما احنا نسكر ال live. صحيح. يسمعون الحكي، عرفت؟ طول الوقت احنا قاعدين هني. فعاليات اخوي، ما ادري شنو فعاليات، يعني تدري شنو؟ انه جينا الحين شنو؟ انه صدق الحين شنو احنا ما فكرنا، احنا فكرنا بس انه نبي نيي. إيه. بس وبعدين ما جينا نبي. الحين شنو؟ ايه. عبالكم التوره؟ لا السلم. عبالكم لا يبا السلم. وش فيك؟ اسمع. عطنا double باي بعطيك على راسك. بعطيك double اطراف. يا جماعة نبي حركة الدولفين، تعال. اللي يطارحني داخل الماي لك تدري شنو؟ بونيوم اللي طالع داخل الماي. شباب اوه ما يبين ما يبين. شباب بالدرب قص علينا واحد قاعد يأشر لنا، قال لي هذه، قلت له حبيبي انا كبير ترى. ايه يعني كبار احنا. قلت له كبير ابي شيء انسدح عليه حبيبي. فنجرب تجي قد كفي داخلها. جرب خلينا نشوف. كبس كبس، شنو 5000 تكبيسه تستعبطون انتم؟ ابو صجهم. شنو؟ لحظة نار. هاي تشيلك ولا لا؟ ما ادري، احس راح اغرق فيها، ما راح اتطفى. شو السالفة؟ شنو قدي طلعت هذه؟ شنو هذه معلقه؟ شي ولا عضه بالطفاحيه. عضه الطفاحيه وبال live. وي وي شاله يا طويل العمر. اي نعم اي نعم. كبس كبس. شنو الطراد نار مو ما يصير؟ قاعد اشوف شيء نار موجود. المهم كبس. اي نعم كبس انت وياه. لا يفش فيك. هذا المصور. شيك انت. المصور وينه؟ مو بالخيران هو؟ كأنه موجود. وين شاليه؟ نروح نزوره. نروح ندش uninvited. ايه ندش درع. هلا المصور. شباب وعلى كيف؟ نبي حركة الدنفين، انت بال live الغلط حبيبي. thank you thank you. كبس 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 كبس، ورانا يوم طويل. اي نعم. شنو هذا كله نمل الشاليه؟ اي تصدق هذا اول شيء لاحظته. كم متر المسبح؟ والله ما ادري تصدق. لحظة انا احسب لك اياها، هذه مترين 3 4 8 امتار. يا العمر. عبالي طول. تبيها من ناحية الطول 8 امتار. ها؟ اسمع 10 ب6. 10 ب6 يا ربع. منو يجي يمسك الكاميرا؟ صح نبي كاميرا مان يلحقنا بالتليفون، وين ما اروح يلحقني بالتليفون. منو يجي؟ هذه وظيفتك. الشرط انك ما تسولف وما يطلع منك نفس. اي انت هني معانا، ايش تسوي فيك اذا سولفت؟ اقضبك هني طراقات. ها منو يجي؟ واحد يقول لك كم تدفع؟ ما ادفع شيء حبيبي. انت جاي live. اعرف الناس عليك. ايه حسابك الشهرة مو الفلوس. ادفع لك بال exposure. عرفت؟ الناس ما يعرفونك. كبس كبس. يا جماعة كم تدفع؟ اقول لكم الفعاليات اللي كذي يعني من اللي حاليا بمخي شنو بنسوي. بعدين احنا وايد كبار على ما نقدر نفس الشيء. لا لا تعال وقف يمي، لا تعال والله شلون كذي side way كنا داشين من باب باسانسير. شو ما ادري ضيج ما يكفي، وما اقدر اقرا الحين شيء، ما ادري قاعد يقولون. يعني احنا وايد كبار على ان ب live تليفون. هذا الكاميرا بالاستديو قاعدين وشغل عدل. لازم انا هني وانت ورا. شنو داسين فوق؟ كان في شيء فوق ما ادري. هذا منو؟ شيبي هذا؟ طف ال guest ات ما شنو؟ co-host. اي turn off فكنا منه يبا. يا خليني اقول لكم الفعاليات شي on top of my head حاليا. شوف ال view اول شيء، قدر ال view. ال view واخر يعني ال view. عبالي ال views. قاعد طالع ال views. شوف ال view، شوف. قدروا ال view. في شنو قال؟ شنو قال؟ سديت حتى الهواء يقول لك. شنو هذا؟ في ناس قاعد يتمشون. دقيقة خلينا يمشون بعدين اوريكم. طبوا ربواسي، انتوا خليني اوريك سبحة الفراشة. واخر استح على وجهك. كنا clear. Clear؟ شوف ال view يا طويل العمر. ولك انت وين وانا وين؟ واحد فيكم يدز لي، اسمع اللي ضايفيني سناب شات، دش ورني انت شنو ال view مالك، خليني اوريك انا ال view مالي. ماكو بيجي سمالز، انت بيجي سمالز ليش لابس طفاحيه؟ عشان نبي نطب، عشان ما تشوف البحر والحوض يعني. ليش مثلا لابس طفاحيه؟ لان بزورك فيها يعني ولا شنو؟ شنو والله انت كاشخ يعني بروح لافنيوز مثلا، ما ادري شنو عباله. شباب واحد ي capture الشاشة فيديو زين، outfit of the day نبي نسوي. راح نسوي فيديو الحين قدامكم وننزله بالمنصات كلها. ها شوف ابين كلني شنو اطيح؟ تسوي tilt down؟ لا زين بس شنو بكلني اسود ما ابين. لا حاجة عيهم الكشاف صدق، شلون شغل الكشاف؟ بعدين disgusting. ها ما ابي اجيسه. هذا اشكاله راح اتكهرب اذا جسته. المهم يا جماعة outfit of the day، حفر مال big size لاني big size، شورت قباقب وكروكس ابيض على كرة سلة ومايكل جوردن لاني عرفت؟ لاني افهم. الحين cut. نعم outfit of the day، كروكس جيشي برتقالي، حلو، شورت برتقالي، حلو، طفاحيه صفراء وازرق، ماي ليكرز ماي شنو هذه، بلوزة سباحة لان تدرون الجسم لازم عن الحسد لازم نغطيه ما نوريه ال live، صح، ماكو نظاره جوتشي، وينه نظاره جوتشي حماية بالله. نعم اللي صور الفيديو لا تبكي ليش الذبانه بالعين شنو هذا؟ اسمع اللي صور الفيديو دز لي اياها. نبي الفعاليات يا جماعة، خلينا نقول لكم الجدول اللي شي on top of my head. ماكو في واحد يقول لك صليب ليش؟ لاني يهودي. ما ادري شو اقول لك. يبا هذا المرسام ما شو صليب، كل واحد يفكر على ما شنو عين طبعه ما شنو المثل. ايه مرساه هذا شو اسمه صليب ليش؟ ما ادري شو اقول لك يعني. شنو هو قاعد يتحرك التليفون؟ صدق؟ والله شنو اجيب خيشه؟ ما ادري شنو. المهم زين نطب شباب فيكم نطب على ما يون الربع. اوه تليفوني داخل انا. تلقى الحمى الحين قاعد يسبك. يا حبيبي شيك ياهل انت. سلام قايل لي تعشى عليه وما ترد. برا قاعد برابتره. يا جماعة في فقره طبخ راح تكون. راح تشوفونا نطبخ، ها؟ نسوي حركة الدلفين. شباب ايوه لحظة، هذا مهدي، اهلا مهدي، مهدي حياك. ها شنو؟ هذا بارد. يلا طب طب. ناس متحمسة. واحد يقول لك يبي له رمانه. ايش فيهم عليك؟ بردان، لحظة لحظة بردان، خلوه بردان. مسكين فجأة شي مو تتزحلق. والله steep. خلصنا. شو انا تحمست. انزل تليفون؟ Ground level. شلون انزله؟ بس اضغط تحت. تبي tilt. تبي tilt؟ بس لفه عادي. يلا طب. طب. خلصنا. شنو يا دشيت بس دشيت شي؟ بس لاني يا جماعة هذا ال live. هذا كان ال live ماكو؟ تسمعونا شباب ولا لا؟ بارد بارد بارد، ما اقدر ما اقدر. يا حبيبي شورتك شفاف، ايش فيك انت؟ بارد. واضح الصوت، ها صوته هو. اظن تسبح. اعطيك طفاحيه ولا شنو؟ ما ادري انت غرق. هذا وين غرق؟ غرق عميق؟ عميق. والله زين ال level ماله شوي. اجيب التليفون هنا انزله؟ ايه. اوه صدق يعني ذاتي. شوف شوف الشكل. لحظة. ايه جويد جويد. اسمع. يلا بدش. يلا. المايك انا حاطه بين النعال عشان لا نشوته بالغلط. زين، فالمايك يجيبه عند الكاميرا، حطه هني. ايوه تحت الكاميرا. ايوه تبيها؟ ايه عطني لان لا تشوف شنو هني منحدر. قاعد اشوفك مو قادر تثبت. ايه يا جماعة انسدح فوقها ولا شنو؟ السلام الشباب وينهم؟ ما ادري جايين. خوفك نسحب عليهم قاعدين بالمسبح. بحط تليفوني هنا. ايه يعني لا نسحب عليهم مساكين. يا جماعة ايش فيك انت؟ كنا ودك تشوفني وانا اصعد بالطفاحيه. اها شوفه تكفى. هذا الانفنتي هذا ايش مطيح برا. شي مطيح لي ورا. وي وي تكفى. شوف الاسترخاء، شوفه شوف ايش كثر قاعد استهبل. محتار اشوفك. يا جماعة هذا ال live شنو لازم تقلصني كنا مو ثابت. شباب لحظة مبين عدل؟ لحظة ننزلها شوي. شباب غرقان هذا. يا ربع. شنو هذا؟ ليش قاعد تروح؟ لازم تجيبها سلام. ايوه حطها. اي خلي المسبح كله يبين. شلون الاضاءة زينة؟ اي ماشي. شباب لا لا خلينا نروح العكس سلام. لا؟ ايه هناك هني العميق. ما عليك. اسمع حط الكاميرا هني. وي وي شنو هني واقف؟ ما ابي اوقف انا ليش طاب مسبح عشان اوقف؟ مو انا مالي خلق اتسبح من جي، مالي خلق اروح هناك. هاك هاك روح ودي. انا ودي. يلا مالي خلق انا. زين بس ايدي كلها ماي. امسك الله. الله صح الشكل. شباب امسك ها شباب شباب الله. احي شنو هالتقطيع؟ ليش شنو ال frames؟ ما ادري والله. شباب شلون ال quality؟ ما تقدر تسوي zoom out، هذا zoom out. حركة الدولفين. تبي حركة اخذك معاي. ها شباب شوف القرعة، يقول لك خلي القرعة ترعى. فلتر شنو فلتر هذا؟ انا صج يا حبيبي. في واحد يقول جايب مصران وياي الشاليه مصران. شوف جايب حدق. شنو جايب مصر؟ واحد داز سالمين كنا. شنو؟ يقول جايب مصران وياي. يب رقيه، يجيب لي شيء ينوكل، جايب لي مصران شو اسوي فيه؟ سلام حد حد يعني نبي حركة دولفين، حركة البومة. شوف خلفيتي مصلوحة. شوف ريولي رشيق. شنو التيشيرت؟ اول مرة اتسبح بتيشيرت تصدق؟ إيه. مليق احساس. شنو هذا لزقه؟ نزل التلت. شي وانا شي؟ بس فوق. امسك هذه؟ إيه. نزل ايوه. ايوه perfect. مهدي شو يقول؟ السلام البس cap غط عورتك. شوفني ايش فيك؟ شباب شباب شنو جاكوزي ولا؟ هذه سباحتي انا. شوفه شوفه هنا يقول لك infinity pool تتسبح للابد. اوه شنو مو وناسه؟ شوف ما بدك تجي هونه وقال لا يبا. لا يبا من صدق. شنو مو حلو شباب؟ ما ودك تجي. كنا ودك تجي ها؟ ولا وناسه. ايش داخل شو مطلعك؟ ليش ايش تبي؟ ترى سباح يا الربع. شوفي شوفي. اي ايوه ها شباب شنو وين رايح؟ ايه قاعد اشوفك. شباب واحد يبند احمد. واحد يبند احمد. viewer ماي منو؟ شو له واحد يدي هذا اي شاله ويمر ورا يستعمل سلام يسبك ولا كيك Crocs. ما تخافون تغرقون؟ هذين انا ولد البحر. شباب شنو تيشيرت شنو؟ شفت شنو قالوا لي؟ قالوا لي نصيحة إذا بتطوب لا توريهم جسمك. قلت له والله ليش؟ شوفوا شكل شباب مظلوم هني. زقت منو اللي طاف؟ لا تستهبل وين لا تلوع كبدي يا حبيبي. ايش فيك انت واصخ؟ لا هذا راسي. تونسون انتو ها؟ تضحكون بسم الله عليكم. واحد شو يقول؟ السلم في زقه بالحوض. شو يقول لي راسك. تونسون انتو. بسم الله عليكم. شنو عبالي شبست؟ شباب ال Discord اللي بيجي شوفوا الشاليه يشيل زيادة كم؟ 60. يشيل 60 في 315. 60 شخص يدشون ال Discord الحين يقولون لي يوصل لك ال location. بس واحد منكم راح يمسك الكاميرا غصبا عليه، يعني حتى من غير نقاش. نزل تليفون ماكو، انا نزلت تليفون اكثر من شيء ماكو. شوف لحظة نزلت تليفون ايش تبي تطالع؟ اللي ما تستحي على وجهك هذا انزل شيء كاهي الارض كاهي. ايش فيك انت؟ كأنك بمسبح اكواريوم. انصدمت ان شلون اللي حاجزينه حلو. صلايا الربع صلايا الربع. يعني عرفت؟ السلام لا تنسحبون شيكوا على البطايق قبل ال loca. ايه طبعا، إيه لا طبعا. لا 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 تحاتي. حلو ها؟ شنو؟ ترى شنو عبالكم ما نعرف نتسبح؟ كم غرفة؟ 1 2 3 4 5 غرف. لا بس لا حبيبي اسمع، اللي قارور نعم هادين هني بيرانا ماكو دي بارت استح انتوا كل واحد فيكم يستحي على وجهه ترى، يعني في ناس يدة داشه اللايف، لا تسوي روحك funny. سمعوا اللي بيجي بتنام بالصاله، يجيب كمبلك معاك ومخده. ايه حبيبي بالصاله قطك شنو عيق تبي غرفة؟ كم غرفة في على اساس؟ يبي غرفة. قاعد يقول زين السلام كم غرفة؟ ولا كنت بتنام هني حبيبي. ايش فيك انت؟ غرفة يقول لي على اساس انه شنو؟ في privilege؟ نزل اسد واعطيك غرفتي. خش تخيل؟ ولا كنت نازل اسد ايش شنو؟ لا نزل اسكر ال live ارد بيتي بس خلصنا. عرفت؟ انت تشبه ديدي. ليش؟ عشان اسمر يا العنصري. شوف تحديد اللحية، شوف الحلاق قلت له قرعني وما قرعني، باقي شعر. شنو هذا؟ شنو راسي للحين في شعر؟ دافع له premium انا. صدرت ماكو السلام والله ماكو. لا مو ماكو انه مالتنا، لا ماكو ما راح تجي. عرفت حبيبي؟ ايش فيه بيجي؟ يقول لي صدرت. ها شباب ال live نمتوا وقمتوا، عبالكم راح اسحب؟ ها في حوت وراك. لا يقولون اسمع، في اشاعة اليوم دازين ان هني بالخور لاقين قرش. اخ جوي. قلت اشوى عندنا مسبح. قلت اشوى ان حاسين في مسبح حبيبي. اي يبا عملت بطب البحر؟ ما يدري. انزل له 1 في 1. منو؟ انت والقرش. انا وال shark ال great white. هذا مسبح على بالي بحر. شوف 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 نهاية المسبح كاهي ما تميز، وهذه بداية البحر، يسمونه infinity pool. Infinity pool. اذا بلت طيب يبين بال live ولا يبين ولا لا؟ اذا عطيته واحد انا برد ترى. ماي اللقاح يضعف، ماي اللقاح شوف ايش كبري صرت من مكان ما اشربه. عيب عيب، شنو الكلمة الاخيرة؟ شو ما تعرف انجليزي؟ Infinity، شوف ال infinite pool. لا عيب عيب، ايش عرفك يا شباب تثقفوا. مو هذا موها، ما مو بالعراق. موها وينك؟ موها وينك؟ مرقاب هذا. موها رد. موها قط قط قطيتك حبيبي، ها؟ قط قطيتك ولا تي عادي. ايش فيك؟ موها الهارب، موها المنحاش. حياك عليه عندنا. زين ول زين. اوه لحظة، تعال تعال، هذا لابس شو اسمه؟ شباب صالح لابس زعانف. ما يدرون اني مدرب معتمد. انا قايل لكم ان صالح ما تصيده بالزعانف. ايه شوفوا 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 شوفوا. ايوه لا هذا ريله حايشه الارض. ايه هذا شنو قاعد يتمشى؟ انزين يا باندا انت اهدى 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 يا ابو باندا. Mermaid. انتبه وراك طراد. شنو هني عميق؟ مكانه. بسرعة، ما في تدريج. اسمع، تعال تعال، امسك الكاميرا. إيه. لفها علي زين، بوريكم شغله حق اللي يقول السلام كم طولك؟ زين. إيه. الحمام سباحة هذا 2.5 متر كنا. زين؟ حلو. لف علي. انا الحين واقف، انا ريلي حايش الحر. حلو. حلوين حلوين، نهاية المسبح كاهي. زين؟ راح اروح مشي وارد لكم. السلام ايش طولك الحين اوريك. تعال طب هني، ما راح تطلع انت. شوف انا لوين قاعد اتمشى. واقف. متخيل؟ للحين واقف. شو؟ ما السلام انت قزم. انا قزم ها؟ لا تشوف شكلك شنو قزم مع ولا كان واقف بنهاية المسبح. ريال. شباب. ايش طولك السلم؟ اطول من حياتك كلها. ماكو؟ سباح. ترى predator، شوف شكلي. شوفني predator ياي. ولك تمساح. احس طولك 195. يعني شوف هذا size ايدي ولا يتهيأ لي؟ لا شنو خوش اضاءة هني. لا بس قاعد طالع. لا لحظة، شو السالفة يا حبيبي؟ شنو هذا؟ وخر الكاميرا عني. وش هذا؟ قاعد برد شباب، برد شباب، الماي بارد، لا تستعبطون. شنو هذا؟ كلكم قاعد تطالعون عادي؟ واحد شو يقول لي؟ يقول صح يمك قرش ما يشاف. ال great white قاعد يطالعون عادي. اوي اوي، thank you thank you على الحوت. ناس حوت. استهبل. كوينديش قصدك يعني؟ الكويندي؟ دازه حوت، شنو يعني الحوت؟ يعني سوى حركة الحوت لما يطب. لا بس انا حركة النار. تعرف الحوت لما تجي فجأة ويطلع لك. لحظة، تعرف الحوت لما فجأة يطلع. ما ليش يسوي؟ ليش تعرف الحركة؟ شنو كنا ما تعرفونها حركة الحوت. نبي حركة الدلفين. ما شفت الحوت. يابا حواته هني. ايش لابس هذا تحت؟ لابس شورت يعني ما تستحي على وجهك. لابس بوكسر. لا شورت سباحة بعد شنو؟ شوف لون الحمام السباحة. لحظة لحظة. شيش. انتبه. واحد شو يقول؟ انتبه يمك تاهو. ايوه قباقب هنا. زين شنو ضيج الكاميرا هذه؟ ايه صح. اسمع. نجيب الكاميرا. انا هذا كانت الفكرة ترى. ايه لما شنو ضيج؟ ايه ضيج ما نكفي بال frame. يعني لازم انت هني وانا بالزاوية ورا. ايه انا ممسك احاول اجيب ال live بس ماني قادر. يعني شلون؟ عاشوا الهوامير. بالول ماكو. اسمع هني whales حبيبي. ماكو whales هني حرفيا. في سكالة طايح. اها شوف شحنك. ايه 24. ايه هو مبلش ترى 50%. انا ما كنت حاسب حساب من بطل live من تليفوني. فما كنت شاحنة. فنتصرف الحين ولا ندش ولا شنو؟ خلي إيه لما ندش نحول ولا نحول حق الكاميرا؟ ايه نحول live بالكمبيوتر. اسبح فراشه. ايه سبحت الفراشة اللي على الظهر في لولو. وي وي. ايش يبي؟ لحظة لولو، هذا ممنوعات حبيبي. شباب اللي موجودين واحد يبلغ عليه الحلو هذا يبي لولو. شنو كاميراتكم؟ كانون؟ لا صح؟ سوني سوني A74. A74. عندنا الوايرات، عندنا كل شيء، بس يعني ماي، عرفت؟ فماي شوي يخرع ترى. فيها zoom عادي. نقدر نحطها بعيد. اي ايه. عندنا Osmo Pocket كاهي. شد تغرق. ولا قاعد اتمسخر. شباب شوف التحديد، الحلاق ما ادري ايش سوى هني. هو المفروض يعني هذا نفس الطول، هو ايش سوى؟ هو ما ليش درج من هني لهني، هو يدرج من هني لهني. تكفى يجيب الكاميرا، تدري راح تشوف فيلم هني لو نجيب الكاميرا نحطها هني. لحظة، بالماي ادفى من برا. ايه دفينا. ها ايه. لان المساحات كبيرة بخد. ايش فيه هذا؟ طلعت اصلع السلم. ايه مصلع، مصلع فاقرع. انه ترى style ي هذا، عرفت؟ انه by choice. انه يعني انا ابي جي اكون. تبي بيتزا تطبخها ولا تجيب لي اياها من ماي وين؟ ابيك تطبخ لي. شباب خليني اقول لكم الصدق، اي مطعم نبي ناكله الحين نقدر نطلبه صح؟ فيعني ماكو فرق اذا كنت بالبيت بالشاليه كلنا نطلب احنا صح؟ بالشاليه ابي واحد يطبخ، انا ما اطبخ، فمنو يدق السلفه الحين؟ في هذا الباربيكيو تعرفونه، هذا الفرن تعرفونه؟ السلام وين اللي بالجيت؟ انت ما تدري ورا الكاميرا شنو فيه. شوف حبيبي، احنا مثبتين الكاميرا هني واحنا عرفت؟ انت ما تدري شنو فيه ورا. ما يدري. عليها صويخات. حدك اندومي غير لا، ولا كنت تطبخ لي هني مكبوس. ولا عطر لحم اصعب. ولا عطر. تصور بشنو؟ بحفاضه. شنو والله اصور بشنو بعد؟ انا مقلوب، ما نبي مقلوبة، نبي مكبوس. الله. لا صلوحه وناسه عندك. اوف. يبين من انعكاس نظاره صلوحه، لا تكذب. مبكسل اصلا شنو هذا؟ اضرب بالخمس، نبي مكبوس. لحظة اللي قال ستيك تفهم، تعرف تطبخ ستيك؟ تعال تعال. صلوحه وخر وخر، جايك جايك. يلا. دن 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 وخر، لا اطيح من الانفينيتي يا يدك. هاي مرحلة، احنا بالمرحلة الصعبة. شنو هذا؟ مو واضح والله عاد. يعني شوف كل هالوضوح ايش تبي بعد؟ كل هالوضوح ايش تبي بعد؟ كبس كبس. شباب من هني ال live. شباب هني ال live يا كبس كبس. شنو هال glowing اللي تحت؟ لحظة، شنو في اشياء تحت؟ رمل رمل. شباب ما ينزبح، بس ما ينزبح. صباح يا جماعة، كان ينسمع ولا شنو؟ ابي احد اثق فيه. انتبه وراك قرش. ينسمع؟ ها؟ يسمعونا واحنا هني؟ شرشاقة افا عليك. لا واضح صوت. كوندي يوم احنا بعاد ينسمع؟ 10 ماي. ينسمع ينسمع ينسمع. ايه ينسمع بس تم. انا بكوندي ترد. ايه ينسمع بس تم. شوفه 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 يا باب. تعال يمي صح تعال. شباب من يبي بيننا؟ تكفى. يا شنو لا تتحرك يا حبيبي يا بابا. تزعل انا واقف انت شو يتزلق. تعال تعال. ترى لو تغيرك راح اطالعك ما اسوي شيء. والله ما له شيء يزلق. جيت حطيت ايدي ولا شيء. شكو بالله يغرق هذا يعني. وشنو جاي دايس ما له شيء. تعال تعال قرب قرب. شباب لحظة منو يبي يبين؟ اخ ايدك يا حبيبي. منو يبي يبين يا شباب؟ تكفى شنو نعم؟ منو يبي؟ شباب منو يبي يبيننا خلصوني. ال location يوصل لك الحين. ولك ايش كثر نار. ولا حلو الحمام السباحة. جو ها سريع. نعم. شنو؟ فريج صويلح تكفى لا نسوي نفس امس وتعيدها كل شوي. شكو فريج صويلح قاعد بالسالفة؟ يتهاوشون هم هذول. يتهاوشون مع فريج صويلح. فريج صويلح تدز لي مكبوس الحين. الله. ولا شنو؟ شنو هالليت قوي صار؟ إيه. طاحت الشمس يا الربع. ليش النظارة بالمسبح؟ لحظة نطفي الليتات. شنو يصير؟ يصير ظلمة ما يبين شيء. نسوي ظلمة ويعطيكم story time. الله. ديلي ولحم يأجوج ومأجوج. خربتوا الكاريزما ال live ها. شنو ايش فيك انت؟ شافونا بال vacation حبيبي ابو كاريزما انت. للامانة لحظة لحظة اعطني مجال. لا الحمد لله. ها شنو هذه؟ قاعد يزحف. في شيء قاعد يزحف. المهم يا جماعة خلنا اقول لكم شغله، يعني لما انت طول السنة قاعد تكرف ماكو تداوم تنزل محتوى لايفات ما شنو ها، تستاهل 3 ايام تمسخها تتدلع شوي. يقول لك في تمساح بالمسبح. ماكو؟ انا زلقت. وي يطلع صدق يزحلق. ايه يا مساح في رمل اللي وراه لابس وزار. اروح بالجاكوزي انا انت. ها روح جاكوزي. جاكوزي يلا يلا بس لازم تطلع السلم. تجيب هذا نجيب الكاميرا، نحول كاميرات. شلون نمدها زين؟ نجيب اللابتوب كبر اقرب هذا وال HDMI طويل. خارجي هذا صدق؟ كهرباء والله. بس تم المسبح صار فيه امواج صدق عاد والله. تعال شوف القمر. لا لا اليريور. لا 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 تشوف القمر شكله. يلا نشوف القمر، وين القمر؟ فر الكاميرا اعطني التليفون. بعيد الكلام وايد. انا بعد شلون افرها؟ 3 نقط في flip camera. شباب ما تنسمع انت. لا شباب يلا عيش. شوف شلون افرها. شنو؟ شوف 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 الجو، شوف الجو. ما ودك تجي ها؟ كل هذا عشان ما تهمزني يلي ما تستحي على وجهك. انت تطوف هذا المنظر، شوف القمر. شيش. نقعد انا معاك هني بالكراسي هذه ها؟ ونطالع القمر الزين وحط ايدي على كتفك. ما يسمعوني. قاعد اقول قصة انا. نسمعك نسمع. شنو المايك كنا OP؟ اسمع يا طعي خليني اعيد القصة. شوف شوف لون السما، شوف. شوف لون المسبح، انتوا قاعد تطالعونه من الساعة من الزاوية الغلط ترى. ها كنا خيمة مو شاليه. لحظة لحظة، شافوا شاليهنا من برا. لحظة اسمع، كرفان هذا يا حبيبي، انت شنو عبالك؟ انت قاعد عبالك شاليه؟ لحظة، اصلا هذا شاليهنا، احنا طالعين كمان المسبح قدام الشاليه، ايش فيك؟ مو هذا شاليهنا، هذا ما ادري هذا شو اسمه؟ هني الهندي. هني هذا مال الصبي، احنا كاهو شاليهنا، كاهو هني. شوف القمر، شوف. شنو كنا انفضحنا ملحق. اسمع شاليه، تبي شاليه ولا لا؟ هذا الوحيد اللي يعطون شباب، شو اسوي انا؟ قلت له ابي شباب يا حبيبي، قال لي شباب عيل هاك هذا شاليه، وشاليه هذا ما يعطون، ذبحونا. كل ما ادش على واحد يقول شباب، يقول لي لا يبا. مشكلة الشباب شنو؟ اخوان. المشكلة ايه؟ عائلة احنا. تحت السيطرة؟ اي طيبة؟ 100%. يا حبيبي. بس شنو نطت علي ما شنو حشرة. شباب كان يصير فيني wow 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 out of balance. حشرة مو موسم. ما شنو؟ والله علينا بريعصي. نعم. وانا قاعد 10%. اي عاونك؟ لا لا عندي لي فيها ترى لا يغرك. والله حسب بالله. ايوه. لا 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 لي فيها ترى. 50 فلس، لا تستهبل. اولا اونو قدامي قاعد كحل عيني. انا بعطيك ظهري لا صص. لحظة مو شي قصدي. وي قصدي بجماله. منو موجود بال live؟ خلينا نشوف منو من ربعنا موجود. شباب في 9%. اذا طفى يعني معلش. انا اهلا كوين دي. فياد، اعرفك فياد. منو خالد بن زايد؟ شنو قاعد تقول؟ لولوي. فريد صويلح اهلا. روح شحنه الحين بيجيب الكاميرا وهذا بسوي لكم movie scene. Making the soldiers salute. Big dog when I'm whipping the coupe. Taking y'all niggas in twos. Lift off with the bag of the flus. She want the sauce, I give her the juice. Tip off with the people in blue. While like the coke on the shoes, I'm living the life that I choose. Roses on caskets, he in the news.